سلام، صحة عيدكم، ان شاء الله كل عام وانتم بخير. مرحبا بكم معايا في une nouvelle vidéo sur ma chaîne YouTube Astuces by امل. على بالي راني بزاف نطول عليكم باش نحط لكم les vidéos هنايا، mais الله غالب، je suis beaucoup plus active sur Instagram. Mais اليوم حبيت نبارطاجي معاكم هاد la recette جديده، puisque رانا في العيد الكبير و la plupart كامل ذبحوا، donc حبيت نبارطاجي معاكم هاد la recette بزاف بزاف بنينه تاع المصران المحشي، يجي بنه. Donc profitez puisque رانا في العيد وديروا هاد la recette. Donc هنايا كيما راكم تشوفون، هنا كنت نقيت الدواره تاعي، حنايا نكرطوها. Donc قولوا لي نتوما est-ce que team اللي كرطوا الدواره ولا لا لا. وحبيت نبدا نبارطاجي معكم la recette تاع المصران. Bien sûr، مور ما نقيوهم très très bien، نحكموا هذاك المصران الغليظ ولا الخشين، نجيو نحشيوه. Bon، هنايا la farce ما لحقتش بماما parce que هي اللي دارتو، ما لحقتش باش نصور لكم، mais دوك نقول لكم واش فيها. مور ما تنقيو مليح المصران ديالكم، تحكموا شوية تاع la viande hachée، يعني كمية مليحة تاع la viande hachée، ديروا له حبه بصل تكون مسكرفجه ونقصوا لها الماء، يعني ما تعصروهاش كامل من الماء، شوية برك، المعدنوس، شوية تاع la chapelure ماشي بزاف، حبه بيض صغيره، وديروا les épices، ملح، فلفل الكحل، راس الحانوت، وشوية تاع القرفه. هدا ما كان، وتبداو تحشيو في هذاك المصران ديالكم. كي تعمروه مليح، اغلقوه بالخيط هذاك تاع الطياب وتقبوه هكا بال cure-dent باش كي يكون يطيب يتنفخ ما يطرطق لكمش. ومن بعد ديروه في قدره صغيرة ولا في حاجة ديروا فيها الماء، شوية تاع الملح باش ما يجيش صامت، parce que déjà درنا الملح في la viande hachée، وديروا له ورقة رند وخليوه يغلي باش يخرج هذيك الرغوه ويبدا يدخلوا طياب. ومن بعد نروحو نديرو l'accompagnement ديالو. هنايا كنت درت حبه بصل كبيرة مسكرفجه مع حبيبات تاع زروديه اللي كنت قطعتهم هكذايا، وريقه تاع الرند، ودرت les épices، ملح، شوية فلفل الابيض باش المرقه ما تجيش كحلة، وراس الحانوت، وشوية تاع سكنجبير. Ensuite كنت غليت شوية تاع الجلبانه ديالي باش تتنحى لها الزفاره هذيك تاع ال congélateur، ودرت لها شوية تاع السكر باش تجي حلوة وبنينه، يعني هكا على راس المغرف تاع السكر. ومن بعد صفيتها ودرتها مع هذيك زروديه، وزدت لها مغرف صغيرة تاع زبدة كيما راكم تشوفوا، ولا مارغرين ولا سمن كيما تحبوا، وقليوها très très bien. كيما شفتوني انا طولت في التقليه وانا نقلي في هذاك البصل مع les épices وزروديه والجلبانه، مرقت عليها وخليتها طيب. En attendant، رحت شفت هذاك المصران ديالي كيفاش راهو يغلي. شوفوا كي يبدا يطيب يبدا شغل يتنفخ، donc كي يتنفخ لكم شويه، c'est pour ça اللي قلت لكم تقبوه باش ما يطرطقش. ومن بعد غير تشوفوا بدا يدخلوا طياب، صفيوه وحطوه في la sauce ديالكم. Donc هنا يكون مازال ما طابش، يكون غير ما خرج برك هذيك الرغوه ديالو ويكون شوية بدا يدخلو طياب، صفيوه ومن بعد حطوه في القدرة تاعكم اللي فيها الجلبانه وزروديه، وساعة ساعة اقلبوه ولا جيبوا مغرف وهذيك la sauce شو سقوها كامل فوق باش التوابل يدخلوا فيه والبنه وهذيك la sauce، و même هو يطلق البنه ديالو parce que راهو متقوب. Donc هكا دخلوه مليح في القدرة ديالكم، وساعة ساعة بالمغرف هذيك la sauce ديروها له من الفوق. ولا كانت قدره كبيرة ودخل لكم كامل لداخل، c'est pas la peine. شوفوا انا هنايا كيفاش راني ندير هكذا حتى تشوفوا بلي c'est bon، هذاك المصران طاب، تتبدل la couleur تاعو تولي رايحة لل jaune، نتوما تعرفوا بلي c'est bon راهو طاب، ويعني ويبان. هاوليك هنايا كيما طاب لنا، نحينا الخيط هذاك وقسمناه. Donc هنايا نتوما تحبوا تقسموه دوائر صغار، تحبوا تقسموه هكا شغل دوائر شوية كبار كيما درتهم هنايا، قسموه كيما تحبوا نتوما. Ensuite روحوا اقليوه في شوية زيت وزبده، قليوه مليح حتى يتحمر، وعاودوا حطوه في القدرة ديالكم، وشوفوا واحد البنه، ما تجي فيه ال goût تاع المرقاز، ما يجي فيه ال goût تاع اللحم، ما يجي فيه واحد ال goût بزاف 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 بنين. جربوا الوصفة هذه وقولوا لي رايكم في les commentaires. واللي مالفه طيبوا déjà هكذا تقولي est-ce que مالفه ديروا هكا ولا لا لا، واللي جرباتو تبعت لي تطبيق تاعها sur Instagram باش نبارطاجيهم في les stories. ونقول لكم ان شاء الله نتلاقاو في une autre vidéo عن قريب، وما نزيدش نطول عليكم بزاف. ما تنساوش تخلوا لي abonner و j'aime و commentaire.